مفاجأة مضوية بين الهلال وكنو والنصر. صدمة للهلال قبل مباراة الطائي. أول تعليق من العبيد بعد انضمامه من النصر إلى الهلال. صدمة بسبب العويس والهلال والأهلي. السلام عليكم متابعينا. سؤال نشرتنا: هل سيشتري الهلال باقي عقد العويس مع الهلال؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والآن إلى تفاصيل النشرة. ظهرت تطورات مثيرة فيما يتعلق بملف تجديد عقد نجم خط الوسط الدولي السعودي محمد كنو، والذي أحدث جدلا واسعا في الوسط الرياضي السعودي. وأعلن نادي الهلال عن تجديد عقد محمد كنو ذو 27 عام لمدة 3 سنوات قادمة حتى 30 يونيو 2025، وذلك بعد أيام قليلة من دخوله الفترة الحرة من عقده. من جانبه رد نادي النصر من خلال بيان رسمي يوم الجمعة الماضي، أوضح فيه أن محمد كنو وقع على عقود انتقاله إلى العالمي بعد دخوله الفترة، وذلك قبل التجديد مع الهلال. وشدد مجلس إدارة النصر برئاسة مسلم معمر على أنه سيتم اتخاذ الإجراءات القانونية ضد الهلال ومحمد كنو من أجل الحفاظ على حقوق النادي الأصفر العاصمي. وكان نادي النصر ينتظر انتهاء مباراة كأس السوبر السعودي بين الهلال والفيصلي لكي يعلن رسميا عن التعاقد مع كنو، ولكن في مفاجأة غير متوقعة أعلن الهلال عن تجديد عقد اللاعب. كشف الإعلامي والناقد الرياضي محمد العنزي عن تفاصيل جديدة قد تؤدي لتوقيع عقوبة على محمد كنو لاعب الهلال. وصرح الصحفي السعودي علي العنزي للبرنامج التلفزيوني أكشن مع وليد بقوله: إدارة الهلال جعلت كنو يوقع على إقرارين، وهما أن اللاعب لم يوقع لأي ناد آخر قبل أن يجدد عقده مع الهلال. وأضاف العنزي بقوله: الإقرار الثاني هو تحمله لكافة التبعات المالية في حال كان كلامه مخالفا للإقرار الذي وقع عليه. وواصل: كنو منذ 4 سنوات في محاكم وقضايا بسبب 7 ملايين ريال. هل يستطيع بمفرده تسديد 27 مليون ريال للنصر؟ أجرى الفريق الأول لكرة القدم في نادي الهلال تدريباته الجماعية استعدادا لمواجهة مضيفه الطائي في الدوري السعودي للمحترفين. ويحل فريق الهلال ضيفا على نظيره الطائي في تمام الساعة 43 عصر يوم الثلاثاء المقبل بتوقيت مكة المكرمة على استاد الأمير عبد العزيز بن مساعد بن جلوي ضمن منافسات الجولة 16 من دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين. أدى اللاعبون في بداية الميران عددا من التدريبات اللياقية المتنوعة، إضافة لتطبيق المدرب البرتغالي ليوناردو جارديم المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم عددا من الجمل التكتيكية. من جهة أخرى، شهدت تدريبات الفريق الأول بالهلال عصر الثلاثاء تواجد ومتابعة رئيس مجلس إدارة النادي الأستاذ فهد بن نافلة. وصل ثلاثي الفريق الأول ياسر الشهراني، ناصر الدوسري، ومحمد البريك برامجهم العلاجية والتأهيلية من أجل العودة للتدريبات الجماعية في أسرع وقت. في سياق متصل، اختتم المدرب البرتغالي ليوناردو جارديم الميران بمناورة على جزء من مساحة الملعب. من المقرر أن يتواجد اللاعبون في مقر نادي الهلال غدا الاثنين عند الساعة 2:30، بحيث يبدأ الميران في تمام 3:15 وتتحرك بعثة الزعيم إلى حائل عند الساعة 6:45 مساء. جدير بالذكر أن الهلال يحتل المركز الخامس بترتيب جدول الدوري السعودي للمحترفين برصيد 24 نقطة، بينما يقبع الطائي في المركز الثامن برصيد 19 نقطة. علق النجم عبد الرحمن العبيد منذ قليل على إتمام انضمامه من صفوف الفريق الأول لكرة القدم في نادي النصر إلى الهلال رسميا. وعبد الرحمن العبيد البالغ من العمر 28 عاما دافع عن شعار النصر في الفترة من يناير 2018 إلى عام 2022 بعد انضمامه قادما من القادسية. وكشف الهلال عبر حسابه الرسمي على موقع تويتر أن انضمام عبد الرحمن العبيد بعقد يمتد إلى صيف 2025. وكتب عبد الرحمن العبيد في أول تعليق له عبر حسابه الرسمي على موقع تويتر: اليوم أبدأ محطة جديدة مع الهلال. شكرا إدارة نادي الهلال برئاسة فهد بن نافل على ثقتها وحرصها، وأتم بإذن الله أكون عند حسن ظنها وظن جماهير النادي العريقة. وشكرا وكيل أعمالي علي رماح على مجهوداته. ويحصل عبد الرحمن العبيد على القميص رقم
2013 مع الهلال، بينما يتقاضى سنويا 2.3 مليون ريال سعودي. يشار إلى أن الهلال نجح في الحصول الرسمي على خدمات كل من عبد الإله المالكي وسعود عبد الحميد من الاتحاد، بجانب محمد العويس قادما من الأهلي. ويخوض الهلال مطلع فبراير منافسات كأس العالم للأندية، لذا يعتزم الرئيس فهد بن نافل حسم صفقات جديدة تساعد المدرب البرتغالي ليوناردو كارديم في المونديال الإماراتي. قدم النادي الأهلي بحسب ما قاله الإعلامي عبد العزيز المراسل طلبا إلى الهلال يتضمن عقد صفقة تبادلية من أجل التنازل عن خدمات محمد العويس. والهلال أعلن في الساعات الأولى من نجاحه في الحصول على خدمات محمد العويس في صفقة انتقال حر قادمة من الأهلي. ودخل محمد العويس صاحب 30 عام الفترة الحرة مع الأهلي يناير 2022، ما أتاح له فرصة التوقيع مجانا مع أي ناد آخر. ولن يتمكن العويس من المشاركة مع الهلال قبل صيف 2022، إذ يتبقى له 6 أشهر في العقد المبرم مع الأهلي. وأوضح الإعلامي عبد العزيز المراسل عبر مساحة خاصة على حسابه الرسمي على موقع تويتر أن الهلال ينوي شراء ما يتبقى من عقد محمد العويس مع الأهلي، وشدد على أن الأهلي يشترط الحصول على 8 ملايين ريال سعودي إلى جانب استعارة النجم سعود عبد الحميد إلى صيف 2022. وانضم سعود عبد الحميد إلى الهلال قادما من الاتحاد في صفقة انتقال حر، حيث ينتهي عقد البالغ من العمر 22 عاما مع العميد في 30 يناير 2022. ويعاني الأهلي في مركز الظهير الأيمن، حيث يقدم النجم التونسي حمدي نقاز مستويات غير جيدة، بينما بات قريبا من الرحيل عن القلعة الأهلوية خلال أيام. يشار إلى أن محمد العويس سيحصل في الهلال على 7 ملايين ريال سعودي سنويا بعقد يمتد إلى صيف 2025. تغنى الدولي السعودي وحارس الهلال الأسبق محمد دعيع بصفقة ضم الحارس محمد عويس للزعيم. وأعلن الهلال في ساعة مبكرة التوقيع مع حارس أهل جدة محمد العويس حتى عام 2025. ورحب دعيع بانضمام العويس للهلال، وذلك عبر حسابه الشخصي على تويتر، فكتب: أهلا بالكابتن محمد العويس في معقل الزعماء، وبإذن الله سوف تشكل مع زميلك عبد الله المعيوف مصدر اطمئنان لمركز الحراسة. وتابع دعيع كل الشكر لمهندس الصفقات الأمير الوليد بن طلال ولرئيس النادي فهد بن نافل على إنهاء الصفقات وسد الاحتياجات بخامات مميزة تدعم مشوار الزعيم في البطولات المقبلة. ويعد محمد دعيع أبرز حراس المرمى في تاريخ الكرة السعودية، واستطاع أن يترك بصمة مع المنتخب السعودي والهلال بعد انتقاله إليه قادما من نادي الطائي.